هذا الأسبوع ينظم المعهد الملكي للثقافة الأمازيغية ثلة أو عدد من أنشطة الثقافية في المقر ديالو، بدءا بالافتتاح اللي غادي نحاولوا نقدموا فيه واحد المجموعه ديال منجزات المؤسسه في المجال الفني، واهم الانشطه غتكون يوم الخميس 17 اكتوبر اللي غادي نحتفيوا طبعا بذكرى الخطاب الملكي بأجدي لسنه 2001، وكذلك بغينا نحتفيوا بذكرى انشاء هذه المؤسسه المعهد الملكي للثقافه الامازيغيه. اهم الانشطه ديال هذا الاسبوع هذه تتمثل في توزيع جوائز الثقافه الامازيغيه في الاصناف كلها، الابداع الادبي، الاعلام، الفنون، التعليم، المخطوط الى اخره. وعندنا كذلك واحد مائده مستديره مهمه جدا اللي غادي نطرحوا فيها موضوع احوال الامازيغيه في ظل تفعيل مقتضيات الدستور، وخاصه بعد اصدار القانون التنظيمي المتعلق بتفعيل الطابع الرسمي للامازيغيه. وغتكون عندنا كذلك واحد الامسيه غنائيه اللي غادي يشاركوا فيها فنانين من الجهات المختلفه. وفي الحقيقة المعهد كيعتبر على أن هذه التظاهرات هذه كلها إنما هي فرصة ديال التناظر وفرصة للنقاش حول الأمازيغية والحصيلة ديال المعهد الملكي للثقافة الأمازيغية. وكنرحبوا بالزوار ديالنا كلهم، مؤسساتيين، ناس ديال الإعلام، وناس كذلك ديال المجتمع المدني، وسائر المواطنين المغاربة اللي كتهمهم الثقافة المغربية. اسمي بهرة فد الدروغ المقرد ديتماغ المعهد الملكي للثقافة الأمازيغية. يغني غري تعجب بزاف هاد النغيس مد المعهد الملكي للثقافة الأمازيغية، لأنها مؤسسة تاريخية، المؤسسة يعني إنه مزروي نغد التاريخ العهد الجديد الملكي نغتنصر بيه الزود. يغنيغ المعهد الملكي للثقافه الامازيغيه يقا يعني تينمل اللي غري غشكو فدتي تسمون تددا يمسن غد المثقفون امازيغن اللي الزانين ازور نفرك استماقيت تمازيغ تدو مزرويا مازيغ تتليت تمازيغ توريرخا جاكو غصاد اللي غانيا واس اللي غمزغ الجائزة تم قرنت اللي سكر وسينق أقلدان تسنة تمازيغ دمزغ يعني الجائزة تقديرية. فرح غبهرة لأنه زيت تخصصت لدري غمس نوم زروي يعني الارشيفين فاطمة طبع مرانت يعني إلا قيس تسمغور تمقران تغمس تسمغورين اللي كله داري يعني اللان ديال العدد نسمغورت، ولكن غصاد مزغت سمغورت المعهد الملكي للثقافة الأمازيغية. فرحة غباهرة أرت تهدغو قدودينو غي كلي تشكر غميدن أيتما غ المعهد أرت نتشكر غباهرة أرس نتمنى كل التوفيق إن شاء الله أفد أنصدر أنمز غمي اللي قال المكتسبات نتمازيغت أفد أدغمان دانصدر أنفكيت مازيغت وقرينا كنصدر سوليختي ناربي.